سلام كم تكونوا زخبركم سمعتنا زي حرياكم حريا بوستيون لومينا بزحرنا يوم علتاو زيناتات حريا بوست خنسجر علم ببقعة موساد صنعت إيران تقرم أمونغو سراويت إثيوبيان عفارن قريج التولعوم أب تقراي أستات 4 مليون زتزمت أتليت كملسلو توسينوم سراويت إثيوبيا دمساساي متقعتي كم زوردو تحبيروم ناب زرزر حبريتا خنسجر علم ببقعة موساد صنعت إيران مقرامة قصيل الله تكال سللا إسرائيل موساد أبا عالمنا فولي بقعة زوننا قوبلل كم زخونا زمسكرلو فولي سرحيت كم زخونا يقلس اللهم سلامو منقسي إيران بوغنو بأمريكان إسرائيلن كالوت مشارقتن أبلي عليهم زور زلو مدراغو حاوي تتصاويرهم كاندي وتادراون بوليتيكاون مراحتهم سينهم 360 ديجري زي قارص ميسايلات እንዳወንጨፉ كساب حجي مزلاقوم كال أقرام فلصام كوينو نتاريخ تسندلهم إسرائيل نقندي بوليتيكاون وتادراون تصتاون حلفتي إيران كم زغتلت لهم كتقلص كلا فارساويان بوغنوم بزي دو زبل قالسيلن سرعات كاب فلمو حدا نتحد تكيو كقصل تسرحيو قبصو كبلو قليصم اللهم اتيا مونغو اسرائيلن ايرانن زكايد زلو يعناوي داربا كوينات كاب زفلم درو سالساي سمونو زرغص كون كلو ايران اب لعلي هاغرات ماكلاي مبرغ تكايدو متقعتي قصيلات للا اسرائيل اب دوباوي فارس زركب مدبر غاز دحر معناوا ايران بوغنا كما جبر ملسي مس امريكا زتاساسرو زبلتهم اب وشمت عرب زركبو مصاري ندادن غازن تعنو كمزلا تغليص اللهم بتزامن الزينة أب قون إسرائيل تسلفها أب تقوينات التواسع زلا أمريكا كسب حج تراي لعلي كل 300 بليون دولار كم خسرت يقلص اللهم بمسألة زي بنتاغون وايت هاوس كوينات إيران نمموال زوجة أستات كل 300 بليون دولار كم زحدت غازيتا واشنطن بوست قالي علام اتين وايت هاوس تحسته جنزب ناب كونغرس قريبو كبير بوليتيكاو كتعفتيرو زنبر خوينو بوزوص مفراي نايتي زوصه وساني اطوار لمتكا زعلم مقانو تغليص الله امونغو سراويت إثيوبيان عفارن قريج تولعوم اب كلل عفار زوبا كلته ابعلا اب مونغو نبرتن سراويت إثيوبيان بزغاطمه قريجت سبات كم تقتلو تحبيروم كتما بعلا بوليس كل العفار بونجر ترتير يوم زبولم عبارات سراويت إثيوبيا بقيد دحر مئتاوم نتوم زتاسرو عبالات سراويت إثيوبيا مفتاح توسقي وتادرات إثيوبيا متيوم فتنة بمكيادوم اتقرج اتكم زتولع تقريصوم تو تادرات إثيوبيا ناب نبرتي تا كتما تخصب بمخفاتهم حانتت انستي شمون تورحي عد كم استقاتلتون ترقاقيت اللهم قبل كالو 4 نبرتي كتماون كبيد غدات وريدو ناب حكمنا اتيوم كتتل يقبر لهم كم زلو ترغاغيص اللهم كاب بقدم تمال جميرو ابتي كبابي وطري زنغسك خون كلو اتوم بتكبار سراويت إثيوبيا استقطع نبرتي كتما بعلا وسنايتا كتما عريد زلو سراويت بوصوص كابت كبابي كل صويعم اللهم أب تقرأي أستات 4 مليون زتزمت أتليت كملسلو توسين اللهم أتليت أبادي حدش بهيوت كلو أستات 4 مليون بر وتأجيرو أب كتما مخوني زغزو حدش حكاري مريت كاب إيد والكسبات كملس بيت فردي كم دوسنة تقليسهم أتليت أبادي حدش بحمام دحر محلافو مريتو وسيدهم ناب سالسا وغني حليفهم شيطهم زتنحو الكسبات بيت فردي اتغنزب ناب اكاونتوم كمزاتو بمرداتا سلز ترغاغص حدش حكار مريت نولدي اتليت ابادي كملس كمز وسنه ترغاغيص الله دحر ولادوم كحد زغاطمون ولدي اتليت ابادي اب كبير سن لبوناون قطباون قلولا وديقوم كمصنحو تغليصوم مربب حبريتا فيدريشن اتليتكس تግራይ بتوسقي بكلتا سلطنتي توسد ገንዘብ አትሌት አባዲ ነመምላ ጻሪ ያካይድ ከምዘሎ አረጋግጥ አላውም نابن مودات حبريت خنسجر كلنا سراويت إثيوبيا دمساساي متقعتي كم زورر تحبيرهم
በክልል አምሓራ መንጎ ሓይልታት ፋኖን ሰራዊት ኢትዮጵያን ዝካየድ ዘሎ ደማዊ ኩናት ብዝሓየለ ገባብ ይቕፅል ከም ዘሎን ሰራዊት ኢትዮጵያ ብዝወረዶ ደምሳሳይ መጥቃዕቲ ሰራዊቱ ካብ ግንባር ክስሕብ ከም ዝተገደደ ተገሊጾም። ሓይልታት ፋኖ ብምስሊ ኣሰኒዮም ኣብ ዘርግሕዎ ሓበሬታ ካብ ባህር ዳር 35 ኪሎ ሜትሮ ርሕቀት ኣብ ከባቢ ሓሙሲት ከተማ ኣስታት ስሳ ብኣድማ ብተና ዝፍለጡ ዕጡቃት ቀቲሉ ንሓገዝ መፀ ሰራዊት ኢትዮጵያ ከም ዝደምሰሰ ኣቃሊሖም ኣለዉ። በቲ ሓይልታት ፋኖ ዘካይድዎ ስርሒት ንመካይን ሓዊሱ ብርክት ዝበለ ዕጥቅን ስንቅን ዝተማረኸ ክኸውን ከሎ እቲ ኩናት ሎሙን ኣብ ምብራቕ ጎጃም ደቡብን ሰሜንን ጎንደር ደቡብ ወሎን ሰሜን ወሎን ቀፂሉ ከም ዘሎ ተሓቢሮም። ሓይልታት ፋኖ ክሳብ ሕጂ ኣብ ከባቢታት መርሳ ማሻ ንፋሽ መውጫ ጋይንት ቋራ ደምሳሳይ መጥቃዕቲ ኣካይደ ልዕሊ 600 ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ ጥቕሚ ወፃኢ ገይረ ኢሎ። ሓይልታት ፋኖ ኣብቲ ዘካይድዎ ዘለዉ ኩናት ንፈለማ ግዜ ሰብ ኣልቦ ነፋሪት ኣብ ጥቕሚ ኣውዒለ ብምባል ብምስሊ ኣሰኒዮም ቪድዮ ዝዘርግሑ ክኾኑ ከለዉ እንተኾነ ብዘይሻረው ኣካል ኣይተረጋገፀን። መንግስቲ ፌደራል ብወገኑ ሓያሎ ኣባላት ፋኖ ኢዶም ንመንግስቲ ከም ዝሃቡን ከም ዝተማረኹን ብምግላጽ ኣብ ማእከል ተሃድሶ ስልጠና ወሲዶም ናብ ሕብረተሰብ ከም ዝሕወሱ ገሊጹ ኣሎ። እቶም ኣብ ጽባሕ መፍረራን ውዕሊ ፕሪቶሪያ ናብ ኩናት ሕድሕድ ዝኣተው መንግስቲ ኢትዮጵያን ሓይልታት ፋኖን ኣብ ልዕሊ ሰላማዊ ህዝቢ ትግራይ ብዓለም ለኸ ዘይሻራዊ ትካል ዝተረጋገጸ ኣዝዩ ግፍዓዊ ገበናት ኩናት ከም ዝፈጸሙ ዝዝከር እዩ። ዝኸበርኩም ሰማዕትና ዕለታዊ ዜና ሕርያ ፖስት ነዚ ክትከታተልዎ ፀናሕኩም ይመስል ነይሩ። መሪፅኩም ንዓና ስለ ዝሰማዕኩም ካብ ልቢ ነመስግን። ሰላም ወሰናይ